ضيفتي دكتورة غادة مظلوم، استشاري أسري وتربوي ونفسي. أهلا بحضرتك. أهلا بك يا فندم. دكتورة غادة، النهاردة عايزين نتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو أسس الزواج الناجح. أنا عارفة إن هم كتير جدا، فهنقول على قد ما هنقدر ويسمح بيه وقت البرنامج. اتفضلي حضرتك. أسس الزواج الناجح هي أول حاجة الاختيار. خلينا نقول إن الاختيار، يعني إحنا اتكلمنا في المرة اللي فاتت عن إن ساعات البنت تتمسك أو الشاب يتمسك إن لأ يا دي يا بلاش، ويعارض الأهل كلهم والناس كلها تنصحه إن الجوازة دي مش نافعة وهو يتمسك بيها أو هي تتمسك بيها. وده بيبقى اختيار غلط. طب إيه اللي خلاهم يغلطوا الغلطة دي؟ اللي أنا عايزة أقوله إن حياتنا في الوقت الحاضر هي امتداد لأحداث قديمة. أحداث قديمة كانت في طفولتنا، في مرحلة الطفولة. مرحلة الطفولة ممكن تكون مثلا في بيت كانت مشحونة بالصراع ما بين الوالدين. جت البنت اتربت في بيت في الشحنات الخلافات بقى الزوجية والخلافات الزوجية أو الولد أو الشاب. بس أنا هتكلم عن البنت هنا أكتر. لكن هو يمشي على الاثنين. فالبنت دي لما بتنشأ في بيت كله صراعات وكله مشاكل، بتكون هي من جواها ما بتقدرش تختار الاختيار الصحيح، لانها بتحاول ان هي ما تكررش ده في حياتها المستقبليه، فبتحاول تختار بشكل معين يجنبها اللي شافته في بيت امها وابوها. لا، وبتوافق على اول حد بيخبط على الباب، يعني هي عايزه تمشي من هذه الاجواء المخيفه بالنسبه لها. يعني بتتجوز فعلا بافكار كتير، يعني فعلا ممكن ان انا عشان اخلص من جو البيت ده احد الافكار اللي بتبقى في دماغها. ممكن تاني ان هي لو هي اللي هتختار حد وهتتمسك بيه وهتقول هو ده، ممكن تختار ان هو شخصيه يكون اعتمادي او سلبي، او محسسها ان هو ضحيه مجتمع او ان هو محتاج لها. فتبتدي تحس جواها ان هي المنقذ للشخصيه ده، وان هي ليها قيمه وليها دور، وفي حد محتاجها. فبتبتدي ان هي تقدم له تضحيات بلا مبرر، تهتم بيه على حساب نفسها وتهمل نفسها. تبتدي الشخص ده ممكن يكون مدمن، ممكن يكون مثلا مش مستقر في عمله، ممكن يكون هو اصلا سبب مشاكله. تبتدي تتحمل مشاكله، هي تحس ان هي المسؤولة عنها وتحس بالذنب، واحتمال تدخل في جلد الذات عشانه كمان. فكرة الشخصية الانتهازية ممكن يبقى انتهازي كمان، ممكن يستغلها ويطلب منها مثلا اذا كانت بتشتغل لا اديني المرتب انا معيش انا، ودايما هو صعبان عليها يعني. والله ولو ما كانش انتهازي هي هتحوله لانتهازي، لان هي اصلا هتمارس معاه دور الامومه، وهتبتدي فعلا تدي من مرتبها وتدي من حياتها. وللاسف كمان بيبقى عندها نوع من الاضطراب ان هي ما بتقدرش تنسحب من العلاقه دي رغم كميه المعاناه وتراكم المشاعر والاحباط والقلق والاكتئاب، وكل المخاوف دي بتجرها برضو للاستمرار في العلاقه. علشان كده بنقول بيوتنا لابد أن تكون آمنة، والخلافات الزوجية يا جماعة أرجوكم بعيد عن أولادكم تماما. حلوا مشاكلكم يعني في غرفة النوم بتاعتكم انتوا، بلاش الاطلاع أول بأول على هذه المشاكل، والولاد كده بيبقوا شايفين كل حاجة وحاسين بكل حاجة وبيتأثروا فعلا نفسيا. بالظبط كده. فالاختيار الغلط أساسا هو أول أسباب فشل العلاقة، وده بيبقى سببه حياة سابقة في الطفولة، حد خارج من صدمة عاطفية ودخل في علاقة جديدة بسرعة. ممكن يكون بيختار بعيون غيره، يعني بمعنى مثلا ان هي واخدة من ثقافة والدتها، او مثلا الزوج اللي هو انا هتجوزه وهيسافر وانا هقعد مع والدته هنا. طب ده ما ينفعش، انا ما شفتوش اصلا فترة الخطوبة ولا فترة الجواز، يعني حتى اركان الجواز نفسها كده مش مكتملة. بعد الجواز ده بقى ايه؟ ده الكلام ده كله في الاختيار. بعد الجواز بيكون في برضه اسباب بتخلي العلاقه تفشل او الجوازه دي تبوظ بسرعه. يعني يمكن زي ما حضرتك قلتي قبل كده، ناس الجوازه بتنتهي بعد شهرين. ايوه، مده قصيره جدا. اول حاجه الملل والزهق، ان احنا بقى اتجوزنا فخلاص هنعيش حياه روتينيه. طبعا هنا بنفقد شغف البدايات. فالروتين والملل هو ده اللي بيجرنا بسرعه للصمت الزوجي وللخرس الزوجي وللنفور ما بين الزوجين والكلام ده. فلازم حياتنا تبقى متجددة.
اساس الزواج الناجح لابد من اولا الاتفاق والتوافق في كل النواحي، يعني اجتماعيا وماديا وفي الطموح ايضا. لازم يكون الاثنين متفقين على اهداف معينة هم محددينها، علشان هي مش مجرد جوازة والسلام، لا، ده بناء بيت واستقرار أسرة، وفي أولاد كمان جايين هم اللي هيبقوا الجيل التاني إن شاء الله. فنقول إيه كمان يا دكتورة علشان الزواج ده يبقى ناجح؟ عشان الزواج يبقى ناجح طبعا لازم نبعد عن الكبت والضغوط. أحيانا بيجي أحد الطرفين يحمل الطرف الثاني ضغوط شديدة. ضغوط شديدة. انت يجب عليكي، انت انت زوجة، انت يجب عليكي ان انت تمسكي العلاقات الاجتماعية بره البيت والميزانية. تقسيم الادوار بقى اللي هو ايه اصلا هو متربي عليها، يعني تقسيم الادوار، البنت عليها كذا الولد عليه كذا، فلما بيكبر بينقلوا ده للزوجة بعد كده، بينقلوا للزوجة تقريبا ان هي عليها كل حاجة في الحياة وهو عليه يشتغل بره البيت ويجي البيت يستريح محدش يطلب منه حاجة. فالبنت بتحس ان انا اصبحت اسيرة، ان انا اصبحت عبدة، ومش عبدة للزوج، احيانا اكون عبدة للطفل اللي انا جبته. ان الطفل اللي انا جبته ده في اول سنة ده سلب مني حريتي، ده انا ما بقدرش اقوم، ما بقدرش انام، ما بقدرش اخرج، ما بقدرش اكلم حد، ومفيش حد بيساعدني، مفيش حد حاسس بيا. الموضوع ده كمان بيكون يعني احنا عندنا علميا في اكتئاب الحمل، في اكتئاب ما بعد الولادة. الاكتئابات دي موجودة ومثبتة علميا، فالمفروض ان هي الضغوط دي ما يبقاش فيه ستريس كتير على البنات، لازم يكون فيه احساس بيهم وتعاون معاهم. كمان احيانا يحصل تغيير في شريك الحياة. يعني مثلا جه مثلا الزوج اتنقل من شركة لشركة فابتدى ان هو يعلى، فلما ابتدى ان هو يعلى ابتدى يحس ان هو خسارة في الطرف الثاني، واحيانا تحصل مع الزوجة خسارة في الطرف الثاني. بيحسها ليه؟ لان هو ساعة ما اتجوز في معايير معينة باحتياجات معينة. والله انا كبرت ومحتاج اتجوز في الوقت ده، انا محتاج استقر، فابتدى في الوقت ده اتنازل عن احتياجات كانت جواه في مقابل احتياجات تانية دلوقتي. فلما اموره استقرت واستريح ابتدت تضغى على السطح الاحتياجات اللي هو اهملها وقت الجواز. فبيبتدي في الوقت ده يفكر ان لا، دي ما بقتش تناسبني، انا عايز يكون ليا علاقه ثانيه، انا عايز اتجوز واحده ثانيه، انا مش عاوز الست دي اصلا. الحل هنا ايه المشكله دي؟ الحل ان احنا نمشي في حياتنا باحتياجاتنا تكون متوازيه، يعني ان انا ما اجيش دلوقتي ابدي احتياجاتي الماديه او استقراري الاجتماعي على احتياجاتي العاطفيه. لازم ان انا امشي في خطوط متوازيه دول كلهم مع بعض، عشان انا لو اهملت حاجه فيهم هتيجي بعد شويه تطلع على السطح، هي مش هتموت، هي مجرد حاجه هتطلع وحاجه هتنزل. لكن انا لو احتياجاتي كلها متوازنه او هنقول متوازيه جنب بعض، هتكون الخطوات بينهم مش بعيده، فمش هوصل للمشكله دي. تمام. تمام. في حاجه كمان برضو حابه اضيفها، تاثير الاصحاب والاعلام، اللي هو انت راجل، هي البنات لاقيه تتجوز، ده البنات كتير، او انت سترونج، انت محتاجه الراجل في ايه، انت بتشتغلي وانت عندك حياه وانت عندك كارير والكلام ده. فبالتالي ان هو بيسفه من وجود الطرف الاخر في حياتي، من احتياجي ليه، رغم ان الحقيقه ان الطرفين في الواقع في احتياج لبعض طبعا، في احتياج لبعض، لان العلاقه بين الراجل والست بتسبب لكلا الطرفين نوع من التوازن النفسي، الاستقرار الانفعالي لتسكنوا اليها، يعني بصرف النظر عن المركز العلمي او الفلوس او طبيعه الحياه.